بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. اليوم واش عندنا حبيباتي؟ ما عندنا لا تحلية لا وصفة لا حتى حاجة لا طبخة. اليوم راح نحضروا الفريك رمضان. احنا نحضروه بهذا الشكل ولا انا نحضروه بهذه الطريقة. انا نحضر كمية كبيرة ونخبيها عام كامل. تسمى هذا العام انا عندي هنا ربعي ونص كيما نقولوا حنا، ولا نقولوا 5 كيلو ولا 6 كيلو. هذا فريك شريته على معرفة، على واحد يعني شريته على ناس نعرفهم، وشريت نوعية يعني بغيته خضر. هذا الفريك ماهوش نتاع القمح، نتاع الفرينة. كي يكون الفريك نتاع القمح يجي خير، بصح حتى هذا مليح يعني. اذا ما لقيناش الاخر لازم نستعملوه. عندي قلت لكم كمية تاع الفريك. نجيب الغربال الخشين، نقولوا له الغربال تاع القمح ولا نقولوا له الزراد، ونبدا. تسمى هذه هي اول حاجه راح نديرها لهذا الفريك، هو تغربيل وفي نفس الوقت ننقيه. هنا الغربال هذا يهبط لي الفريك الرقيق كامل، يهبط لتحت ويهبط معاه الغبار ويهبط معاه كاش حاجة صغيرة يعني اللي تقدر تفوت من العين تاع الغربال هذا كل تفوت لتحت. من بعد نعاودو في غربال اللي يكون قل شوي من هذا، يعني يحكي لي هذاك القمح الصغير اللي فات، الفريك الصغير هذاك الرقيق اللي فات، نجيب غربال واحد اخر ونغربل به. هنا واش ندير انا هنا في نفس الوقت؟ قلت لكم نهبط كاش رمل، كاش غبرة، كاش، ونحي الحبة هذيك الخفيفة المحروقة، ونحي القشرة. كما تعرفوا الفريك راهو سبول، كي نحرقوه تقعد حبة محروقة وتقعد القشرة هذيك لازم نزردوها بهذا الشكل. هذا هو التزراد اللي يديروه تاع بكري. شوفوا طريقة راهي سهلة، وتنحيو هذا الزائد اللي ما يصلحش يعني في الزلة الجاري تاعنا. بهذا الشكل تحكموا بزوز يدين وتدوروا، وهذيك النخالة ولا هذوك الحبات اللي فاسدين يجيو في الوسط حتى يبقى غير الفريك صافي. نحيوه نحطوه في قصعة ثانية. هنا ثانية نديرو 2 قصعات، وحدة تغربلو فيها وحدة تحطو فيها. درك بقى لي هذا رقيق، نجيب الطياح تاع البلبوشة، نهز فيه هذا الرقيق اللي طاح بالغربال الخشين. علاه نهزو هنا به التراب والغبار هذا كامل يهبط منه ويبقى لنا الفريك المليح. وهنا ثاني نحاول نزردو يعني نحيلو الحبة المحروقة، ونحيلو هذه اللي فيها القشور، ثم نخلي هكا فريك صافي ونحطوه على الخشين. هذا يترحى حتى هو مع الفريك، بقى غير الغبار هبط من هذاك الغربال الرقيق. دركا المرحلة الثانية هو بعد ما غربلتو نحيتلو الحبة هذيك القشرة، نحيتلو الغبار، نحيتلو التراب. هنا نزيد نلقيه، هنا نحاول يعني نلقيه بشوية باش نتأكد باللي ما بقى لي فيه حتى حاجة. إذا بقات كاش حجرة ولا حبة تاع الشعير ولا هكا حاجة ما نشوفهاش، هكا نشوفها ما نلقيه بيديا ونطبس عليه ونشوف مليح ونثبت بين الحبات ونحي كيما قلت لكم الزوائد هذو اللي يفسدونا الفريك تاعنا كامل. نحيوه. شوفوا الحجرة قد ما هذه لو كانت ترحى تفسد لنا الجاري تاعنا. كي نجيو كي نطيبوا الجاري تاعنا يبقى يكزكز فيه الحجر. أنا من الأحسن حبيباتي تتعلموا تنقيوا الفريك تاعكم في الدار خير. أنا نخدمو بهذه الطريقة، وقلت لكم ندير كمية كبيرة تبقى لي عام كامل وما نشريش. يعني إذا ظهرت لي نشري من برا، نشري غير من عند واحد معرفة ونعرفوه يخدم. كاين بزاف نسا يخدموا في الدار ويديروه مشروع ويبيعوه يخدموه مليح. شوفوا الكمية تاع الأوساخ اللي خرجته من الفريك تاعي. ودركا راني كملت التنقية وكملت التغربيل. واش بقى لي دركا؟ بقى لي نسومو ونيبسو ونبعثو للرحاية. يرحيه ولا اللي عندها رحى في الدار ترحيه. إذا حبيتوا نكمل لكم المرحلة طلعوا لي هذا الفيديو واكتبوا لي في التعليق بغيتوا تشوفوا المرحلة
هذيك اللي نخدم فيها الفريك تاعي ونخرج منو الجاري ونقسم السميد وحدو والحرشة وحدها ونقولكم كيفاه نخبيوه كيفاه نخدمو إن شاء الله إذا بغيتو الطريقة اكتبولي شكرا.